سايس خوك. شنو؟ استنى استنى، يقول لي هاي اضغط على الزر الازرق لتبريد الغرفة، وشنو؟ تجنب تركه مفتوحا لمدة اسبوع، وهذا المبرد مزود ببرنامج شنو اوتوماتيكي. انت شنو هي البيعة هذه يا جماعة؟ والتو اللي برد، شنو الحل مع الماتيزور؟ هيا هيا هيا، في حالة عدم حياتي عدم، قالك لا لا، قالك في حالة عطب اتصل على الرقم الاخضر المجاني 798. اوكي باش نطلبهم مدام مجاني. الو الو الو، الرقم الو الو الو، الرقم الاخضر المجاني للمبردات، الرجاء الانتظار كثيرا. Oui PRM Confort، مرحبا بيك يعيشك. بالله عندي مشكلة في الكليماتيزور اللي خديته من عندكم، جوجمت راني وما عادش فيه. شنو هي بالضبط المشكلة؟ المشكلة بالضبط اللي هو ما يبردش، توا عنده جمعة هكا على الحالة هذه وشي، بالكش يطلع مشى. لا ما عنده يمشي، بالكش مش مشرجي هو. يا عاد ماكم قلتوا مشرجي من الاول ولا شنو؟ رجعتوا لكلامكم. صحيح سيدي، تفكرتك، صحيح تفكرتك، مشرجي الكليماتيزور اللي عندك. اما هو باش نقول لك ايش تعمل. ايه هيا قول لي ايش نعمل من بعد، تو انا نقول لك ايش تعمل. لا يا برا فيسع فيسع، السخانه كلتني. نزلت على الفلسه الزرقاء انت؟ في شنو نزلت؟ عطست عليها بساقي وشي. واضح واضح، تطلعش انت حطيته يسخن. لا لا انا نسخن نتاعك، بالكش ما نعرفش زاد. اسمع اسمع، ما تكونش من البيت اللي حطوا فيها اللوماتيزور ما خدمش. شنو معناها من البيت؟ ما فهمتكش. بالكش البيت اللي ركبت فيها انا اللوماتيزور ما تبردش. كبيرة هي البيت؟ اي كبيرة هي، اما اسمع كي تشوفها ما يضرش عليها جملة راه. مالا هذاك هو السبب. انت شنو هذاك السبب؟ انا قبل ما نجري قلت لي خذ هذا 20 40 mille بالامارة، انت قلت لي هذا تنجم تبرد به تونس كاملة، شنو رجعتوا في كلامكم فيسع؟ بالحق بالحق، صحيح كلامك، تفكرتك انا تو. باهي اسمعني، بالكش ركبتهم غلطين انت. شكونهم؟ ال pilettes نتاع ال commande. لا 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 صحاح ركبتهم يا اخي، ما نعرفش نركب pilettes زاد. اش رجعتني انت؟ لا نسألوا برا. شنو برا؟ فيسع قلقت مني والله، يحرز نمروكم مجاني. تعرف كان جاب الفلوس راني نحيت اللوماتيزور وجيتكم. فيسع بالله خف لي روحك، راني نعوم ونغطس في العرق. يا اخي اسمع، جديد انت في الخدمة؟ عندي حوالي 5 شهور. باهي مالا حول لي عنك لان نعطيك مرتدة تو تدوخ. حاضر سيدي، تدلل. Oui مرحبا، اتفضل، اشنو مشكلتك؟ مشكلتي انتوما مشكلتي، شريت اللوماتيزور من عندكم وطلع يسخن، تطلعوش غشيتوني وبعتولي غاز ولا ال micro-ondes. يستحيل والف مستحيل نغشوا client، نحن شعارنا ال client est roi. معناها انا roi؟ حلوة هذه. اسمع اسمع، باز راهو فما شكون شركات كيفكم انتوما شعارهم le client est le valet trèfle ولا dame pique. عندك برشا من اللي شريته وانت يا اخي. شنو نفس الكلام تعاودوا تقولوا فيه كيفك انت كي السيد اللي عنده حوالي 5 شهور. يا مدير بالله شوف لي حل نجي نرجعوا للكليماتيزور، نعوم ونغطس في العرق باش نغرق باش نغرق. به جاوبني، وين مركبوا الكليماتيزور؟ في شنو وين مركبوا يا اخي؟ باش نركبوا في جنينة؟ في ماني مركبوا في بيت. اي بالكش مخلي لها بابها محلول انت البيت، خاطر البرودة نتاع الكليماتيزور تنجم تخرج من الباب. لا لا ما تخرجش، مسكروا الباب انا، ما حل كان الشباك نتاع البيت. اي بالطبيعة عاد حل الشباك automatiquement البيت ما تبردش. بالحق تحكي المدير؟ مالا نفدلك معاك، وانت علاش حل الشباك؟ بالعاني حليته وقلت يولي courant d'air وتبرد البيت وجو وفازات، وزيد فرد مرة نستنى في سوار باش تزفر لي. هاي اوكي مدير، هاي السوار جيت، هاي تشاو، تو نطلبك من بعد. سايس خوك.